نمشي ولفقرتنا الاولى الليلة، وعسوا على رواحكم اللي ما يتعداش. تسليل ياك الميكروات هشام، تسليل الميكروات. اي علي فيه شوية هذه بربي علي. المرة اللي فاتت المرة اللي فاتت عطينا reverb امان خالد. هما الميكرو نتاعهم. تكلم هشام شوية فيه هنا. الميكرو الاحمر reverb والاصفر. لا هذا حاله حليله الاصفر راهو. هذاك تاعك والله تاعك. نكلم هشام. شيء مش باهي هذا. شوية فيه شيء. والاصفر. كل واحد. اعطيني reverb في بالي بيه، اعطيني reverb. كشخه ولات. مريقلين ال volume كل شيء. هاي امشي هشام. اي هكا باهي صحيح. خلوده برافو خلوده. مازال هذا الميكرو هذا. reverb الاحمر. reverb reverb الاحمر يا خالد. اي عمر بن رمضان على غسان. سه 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 افنتي. لا ولا هاني قادر انا والله. لا درش فما هناك. قوم والله قوم. هشام فما خيال. انا نخاف والله. انا نخاف اكثر منك. فما خيال. لا تاعك. لا بسم الله فما شيء. هاي silence، ماناش نتناقشوا تو شكون اللي يتعدى. انا ريت خيال وانتم وليتوا ريتوا قطوس والاخر قطوس من غادي. قطوس ومكعبر. يعجبكش. لا فما حاجة هشام، فما حاجة انا تعدى اما ما فهمتهاش وانا لاهي معاك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. انا من بم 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 لا والله لا قلبك جنون مشيت. اقعد ثبتوا في l'image هكا هو شنو اللي صار. خاطر لا يطلع الكلام اللي كان يسبح به يطلع غلط كيما مستنسي. اللهم بعد علينا الجنون. حصنت نفسي بكلمات الله. ليه؟ من بعد بم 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 ولا شيخ. اللهم اش بيك ريحان؟ من اللي خلصت ما عجبتنيش. هذايا اجلول وخلاص وجمعتين ثلاثة جماعات اخرين الشر. خيارك ما كفاليس انت. اللي هو دي جي ريحان معروف؟ هذا هو. ولا مضروب؟ مضروب معروف. هاي اضطر تصب سي هشام من برا ربي يعفو. باردة. لا اضطر تصب. هيا باهي الحمد لله. اخر واحد القطرة كثرت على راسي. الحمد لله الحمد لله. لا خيرات ان شاء الله. انت وين تو في سليمان؟ ما بين قرنباليا وسليمان. الظاهر هذا مش مزيان. ما بعدها شوية. انا جيني كرم على الدار. فماش سويني صغير حد كتر ونص غادي شيء. سي هشام ولا بولا. لا حطيت لك من قبل الغناء اش قاعد والعباد مقين عليه. voilà يجي يوشوش له واحد يقول له نتاع سكننا ذي قماره ميلو بعد. ثواني ما فماش ثانية صغيرة شيء. فما ثانية تاع واحد جربي. اي وينهم عاد توا شنو تو؟ بني خلاه. هي عاد عيط لها تو، عيط لها. قداش فيها؟ طلع فيها 6 هكتارات قريب. لا 600 مليون. عامل قهوة في بومهل. احنا نقولوا قبل يعني قول له وليد يا وليد رجلنا وليد شوية باس. خالد هو تقول له خالد ما اسمكش خليه يا وليد. يا خالد يا خلوده يا عسل، خلوده يا عسل يا ابو ضحكه عسل. قول له لا يسرقوما. هاي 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 اي هاي هاي نقطة. علاه دخلها؟ هاي لا دخلها. كلموش مع بعض، كلموش مع بعض، كلموش مع بعض. هذا كنت تقص كله قريته هذا. تقصك ما هوش يتقص يتقص خلت. لا علاش مدخلها حروف؟ خاطر انا الاولاني قلت. خاطر انا قلت ما ميكرويا ما سمعش، انا قلت حبوني ولا هي الاروى الاولى والله. انا قلت انا قلت حبوني. انا عندي الفار، عندي الفار. ارجع للفار. هاو اس اس هشام الاولاني. يا بابا هاي ناقصنا عمي رضوان. الكلمة الميكرو ما يمشيش، هذيك علاش صوتي ما هذا كله مخصوص مخصوص وراسه مخصوص. قريت اللي قالته نجم قلت كله مخصوص. يلا الكلمة الموالية. شد الميكرو. أروى يا أروى أمان كي باش تتكلم أعطيني هكا إشارة بيديك خاطر أقصد شوفوا الشموع يتقص الكل. هاي رانا مخافيك جماعة المسرح والله. علاش شوية مناش يلمع ما فماش عرق الدنيا باردة ممسوح. هذا فقتوا به تو؟ اي فقتوا به تو؟ هاي وين هال test؟ هاي هاو جاي محمد. هاي حميدو يقتل ضحك محليه مهبل والله. يا بلها يا باهي. بلها رد بالك تزلق في الكلام. لو عندك تزليطات. لا والله لا. ميكرو دليش. صباح خويا صباح. ما هي جنوبية عاد منار. باي. تحية للجنوب. وين اشتغل معي؟ أشرف في كندا مش هني. هاي نرجع لك. هاي نرجع. يلا كان هذايا اللي ما يتعداش يسكر لي البرنامج.